السلام عليكم، بيانفوني دو ما شان ام المطبخ. ان شاء الله برك في هذه الفيديو هذه نلقاكم بخير وعلى خير. ديريكتومون البنات حبيت نبارطاجي معكم لا غوسيت هذه تاع الكغاتان. دونك الكغاتان هذا تاع بطاطا، اسهل كغاتان تقدري ديريه. دونك ندير نظركم على المقادير وميم طون نخلطوا الكغاتان تاعنا. دونك قلت لكم الكغاتان هذا تسحقي بطاطا زروديا. دونك فوالا عندي هنايا كيلو تاع بطاطا كوبيتها هكذا دي غونديل هاوليك. دونك ناخذ هكذا الطبسيط ريسيبيون نحطهم لهنايا باسكو راني مزروبه وميم طون ندير نوريكم المقادير. دونك كيفاش تقطعي البطاطا تاعك، تقطعيها هكذا فوالا باش ما تذوبش، باش تقدري تحكميها افيك اون فورشيت. فوالا عندي هنايا كيلو تاع بطاطا، عندي او ميم طون اللحم زيدي ولا تنقصي. عندي هنايا البولي، عندي زروديا، عندي فسيسه تاع الثوم، وعندي فاي تاع الروند. دونك نبدا ندير البولي هذا نحطو لهنايا، نزيد ندير البصل مع زروديا، زوج حبات تاع زروديا. تحبي تنقصي ولا تزيدي المقادير. هنايا عندي شويه تاع تاع زبده، ندير شويه برك هكا نوازات تاع الزبده. المقادير نتاعي دوكا واش نزيدو، نزيد ثلاث فسيسات تاع الثوم. قلت لكم نسحق ثلاث فسيسات دونك نربيهم ولا حبيتي تقطعيهم رقاق نزيدهم لهنايا. فوالا ديري الخضره اللي عندك، انا اللي هذا اللي عندي في الدار. دونك نزيد عليه شويه تاع الزيتون. الزيتون هذا كوبي هذاك كوبي، ديريه في الماء تخليه هكذاك واحد نص ساعه تنحيلو الملح هذاك، سينو غليه. ودوكا نبداو نديرو في لي زيبيس. ندير هنايا عندي راس الحانوت، انا ندير له راس الحانوت، نزيد عليه الملح بيان سور. الحوال هادو كيما تحبوا نتوما تزيدوا ولا تنقصوا. دونك راني نملح، ندير هنايا شويه تاع لي زيبيس هادو حارين، هادو فلفل حار، ندير عليه برك هكذا شويه. توت فاصون ديري واش تحبي. نخلط المقادير هادو، ندير عليه هكذا انفيلي تاع زيت نباتيه، نزيد القزبر والمعدنوس. توت فاصون قلت لكم اسهل غراتا باسكو راكي تخلطي كلش. هنايا عندي حبه تاع طوماطيش ربيتها، نزيد عليه الكاس تاع ماء ومع نص مغرف تاع لا طوماط كونسونطري. كيف كيف نخلط باش ندوب الطوماطيش هذيك لهنايا، نخلطها مليح. دونك فوالا قلت لكم دخلتي مليح المقادير هذه، وديري الخضره اللي تحبيها. ناخذ هنايا قلت لكم حبه تاع طوماطيش ربيتها مع نص مغرف تاع لا طوماط كونسونطري، نزيد عليها كنا شويه تاع هكذا تاع فلفل عكري. فوالا هاوليك شويه برك هكذا فلفل عكري بلا كولور برك باش تجيني لا كولور شابه. نخلط مليح المقادير هذه، نفرغها، نجيب البلا اللي نديرو في الفور، نخلط قبل هادو مليح. نزيد له شويه تاع الملح، البطاطا تحب شويه الملح. فوالا فوالا نجيب الريسيبيون نتاعي. دونك هنا ندير هذا، دونك فوالا درت اللحم الفوق نسيت. دونك شللت الطبسي تاعي قطره باك تاع جوج مغارف برك تاع الماء،
نديرهم هكذا. نجيب البابيي ندير عليه البابيي كويسون هكذا، ندير عليه البابيي الومنيوم، نروح ندخلو للفرن ما نحركوش حتى هكذا ساعة. دونك نخليه في الفرن يطيب بوندون ساعة، يطيب لمدة ساعة. كي تبقى له 5 دقائق هذوك لي ديرنيير نحيلو هذا باش نخلي البولي هذا يتحمى. دونك من ساعة اتوتالور. دونك فوالا هاوليك بعد ساعة قلت لكم الكراتان تاعنا طاب تري تري بيان، وراكم تشوفوا فيه، وقلت لكم ما كانش اسهل من نزوميكم هكذا شويه باش تشوفوه هكذا مليح، ما كانش اسهل من قلت لكم الكراتا هذا. والثاني كاين فيه الخضره، جوست برك قلت لكم قبل 5 دقائق ما تطفوا الفور، ما تنحيوا الكراتا تاعكم، نحيوا هذاك هذاك البابيي هذاك تاع كويسون باش يحمر لكم شويه. نسقيكم هكذا شويه، درت له شويه تاع المعدنوس مع القزبر اغلافا. هاولي كيفاش تحمر البولي هذاك الدجاج هذاك. ثاني البطاطا هذيك طابت تري تري بيان، المرقه ولينا نورمال برك، راكم شفتوا شحال درت. نسقيكم هكذا شويه بسم الله، نجيب شويه تاع البطاطا. ثاني ما دابتش راحت لي الهضره. ها فوالا نسقيكم بسم الله هكذا شويه، نزيد نرفد شويه من الزروديه هذيك. الطريقه هذه خير من القليان هذاك طول طون. نرفد شويه تاع هكذا المعدنوس، هاوليك جوست باش نوريكم البولي هذاك كيفاش اتحمر تري تري بيان. بورطون حلالو لابو هذاك مع لي زيبيس هذاك اللي درنا، هاوليك كيفاش جا طاب. والثاني طاب اطري دقيقه برك نكوبيكم، غنحطها هادي هنا نقلبو هاولي كيفاش جا في الداخل. ثاني جلي اكومباني هذا جو دورونج، درت جو دورونج من بعد ندير لكم هذيك التشينا اللي جمعناها في الكونجيلاتور، زدت عليها الماء. جلي اكومباني مع فلفل الحميص هكذا، حميص تاع القبايل درت لكم ديجا دي فيديو الحميص كيفاش نديرو، معني مع تاني اون اوداف سامبل اون سالاد سامبل تاع كل يوم. هذه الايام الاخيره تاع رمضان، رانا لو 23 يوم 23 جور، دونك رانا بدينا نعياو شويه من الكوزينه. دونك ولما فهمتوش حاجه كتبوا لي في لي كومونتير، ابونيو في لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد. معلي نقول لكم الى على بروجين فيديو، ميرسي اونفوار.